السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي لاباس؟ نتمنى تكونوا بخير على خير. هذا الفيديو هذا غادي نطرق ليه على شي منتوجات اللي انايا شريتهم وبغيت نفيدكم، بما انني شريتهم وجربتهم ماشي اول مرة، بغيت نفيدكم. كاينين شي منتوجات غادي نقول لكم ما كاينلاش تشريوهم، وكاين شي منتوجات انا غادي نحفزكم وغنقول لكم ما كانش خسران الفلوس. لذلك بغيت نفيدكم معايا. بقاو معايا باش تشوفوا جميع المنتوجات. راني جايبه les vitamines، جايبه حتى من العناية بالشعر، العناية بالجسم، البشرة، العناية ال intime، حتى من les déodorants. غادي نقول لكم ديالاش، ال fond de teint، هادشي كامل غادي دغيا نحاول نقول لكم بعجاله. اللي عنده شي استفسار ولا شي سؤال يقدر يدير ليا commentaire، يدير ليا تعليق وانا غنجاوبو بكل فرح. غادي ندوزو اول حاجة هي l'écran. ما دابا ولا الشمس، l'écran total. L'écran total، ديروا ديما attention انكم تاخذوا écran اللي تكون 50 plus. بالنسبة للناس ساكنين في المغرب او لا ساكنين في بلد فيه الشمس بزاف، حضيو انكم تاخذوا 50% ويكون فيه يكون فيه العلامات ديال الجودة ديال هاد la crème هادي. ك هادي UVA، تكون فيها UVA مدورة بحال هكا. هذه هي العلامة ديال انه يعني الجودة ديال واقي الشمس. هذا واقي الشمس هو anti-âge، يعني هذا الواقي الشمس هذا كيحمي حتى من شيخوخة الجلد، يعني حتى من التجاعيد. يعني فيه les deux، فيه جوج ديال المزايا، هو soin anti-âge يعني تيحميك من الشمس، و كي محارب، يعني ما يجوكش التجاعيد اللي كتكون هي اصلا جاية بعض المرات من الشمس ومن l'agression ديال هاد. يعني مزيان بزاف هذا ديال Yves Rocher. Yves Rocher علاش انايا بغيت نوريه لكم؟ باش ما تقولوش راه برا كاين هادشي غا برا، لا هادي Yves Rocher. راه بدلت شوية، بدلت القرعة على ديال داك العام، لان انايا هذا تنديرو هادي دابا شي 3 سنين من يلاه خرجوه. الاولاني كان شوية كيحرق في العينين الا مشيتي بيه la piscine، وانا صيفط لهم ايميل قلت لهم اش كاين وداك الشيء، ما عرفتش واش بزاف اللي همايا يعني تشكاو من هاد القضية. المهم دابا بدلوا ليه القرعة، بدلوا ليه هاد القرعة هادي هي نفسها، ولكن كان اللون ديالها شوية صفر ماشي ليموني. ودابا مني هاد القرعة هادي هاد الاخرى ما تتحركش في العينين مني تتمشي la piscine ولا كتمشي للبحر. ولكن بالنسبة للحماية ضد الشمس وضد الاشعة ما تحت البنفسجية، هذا انايا تنصح به بزاف بزاف، خصوصا النساء ما فوق 30، لانه فيه anti-âge، فيه يعني مضاد للشيخوخه، للتجاعيد و المهم تقدم السن والتجاعيد اللي تيكونوا كيظهروا في البشرة دغيا. هذا ما تحيديهش، يعني ديريه الصباح، خرجتي الصباح بكري تقدري تترجعي مع 12 تعاودي تاني ديريه في العشية، ماشي مشكل. هذا دابا غنجيو لل sérum. ال sérum هو اللي تيدار هو الاولاني. انا تنصحكم بهذا السيروم هذا ديال Eucerin. هذا من احسن السيرومات اللي انايا جربتها. انا راني جربت كيف ما تتشوفوا هذه السيروم ديال Kiko، كملته كامل ما بقى فيه والو، ولكن النتيجة ما بان ليا والو. حتى البشرة ما تنحسش بها، فيه بحال ال brillant هذا. وجربت السيروم ديال L'Oréal، هادو القراعي اللي باقيين عندي، ما جربت سيرومات اخرين. L'Oréal جربت السيروم حتى هو مبقاش فيه بزاف، باش ما نقولش زعما راني غا جربته ومليت. جربته. ما حسيتش بشي تغير. يمكن كاين يعني يقدر كيفيد، ولكن ماشي شي حاجه بالمقارنه. غير هو هذا رخيص شويه، يعني تقريبا شي 15 اورو ولا. هذا غالي عليه شويه، ولكن بان ليا ما كيليق والو. هذا كيدير 30 اورو، يعني 6000 ريال تقريبا، ولكن القرعة كبيرة وعنده يعني مفيد جدا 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 جدا. اللي باغي يعني يشري شي حاجة اللي هي فعاله ياخذ هذا. هاد العام هذا Eucerin جايبه هاد السيروم، صراحة شابو، زوين. بالنسبة هو ماشي غالي بزاف، لان كاينين des gammes اللي هما غاليين بزاف بحال Lancôme وهذا، دايرين سيرومات غالية بزاف، 80 اورو، 90 اورو. هذا 30 اورو، يعني ماشي رخيص وماشي غالي بزاف، ولكن راه غيدي لك بزاف. وغتشوفي هو بالفيلر، كتشوفي البشرة على الوجه ديالك شوية كيتنفخ، ما تيبقاش تحسي بالجلد ديالك تتجبد، يعني كتحسي واحد l'élasticité في البشرة ديالك. وباقي الله بديتو، يعني ما كاملة حتى 3 السيمانات، حسيت بالفرق صراحة في البشره. السيروم كنصحكم هذا. Eucerin عاوتاني جايبه. المهم السيرومات انا هضرت لكم هادو، اللي تلاقى مع هادو وعنده les moyens باش يشري هذا. هادو ما يشريهمش. بالنسبة اللي ما عندوش les moyens يقدر ياخذ هاد L'Oréal، ولكن راه غيشوف النتيجة ماشي داك الساعه. تقدر تشري بزاف بحال هادو شي عام عاد باش تشوف شي نتيجه، ماشي فحال هذا. هذا ال concentré فيه الفيلر هذا تشوفوا filler élasticité، كتحس داك الساعة بان l'élasticité في البشرة ديالك زوينه. Eucerin جايبه عاوتاني هاد l'écran teinté. L'écran teinté هنا هذا تنصح به، كنصحكم به، زوين بزاف. Écran teinté تاع Eucerin 50، يا ربي ما عرفتش شحال كيدير، ما عرفتش، 19 اورو يمكن، 19 اورو، يعني ما بين 4000 ريال، 4400 بحال هكا. ولكن راه القرعة كبيره، غتدي لك الصيف كامل، وهي فيها écran وفيها teinté، يعني فيها بحال l'écran سميتو fond de teint. تقدري ديري الماكياج فوق من هذا، راه تيدرك شحال ديال يعني les taches وداكشي، راه كيدرقهم، ماشي بزاف بزاف ولكن راه كيدرقهم. بالنسبة اللي باغي écran ويدرق les taches وتتبين عندك bonne mine. انا شحال من واحد كنت كندير، ملي كندير هاد l'écran teinté تيقول لي واش زعما وجهك كيبان مشرق وداك الشيء، عرفتي، تيبين لك bonne mine، كيبان لك وجهك صحي زوين، فهمتي، ما تتبانش انك دايرة l'écran مجيره وجهك، ولكن تبان وجهك كيبري زوين. هذا كنصحكم به، هو وهذا السيروم وهاد l'écran. يعني نهار اللي ديري sérum écran راك غديري écran بحال هكا، نهار اللي تبغي ديري fond de teint غديري هذا. ديما السيروم تيكون قبل عاد باش تنديرو هادشي. جربوا جربوا، ما ديروا السيروم ومن بعد ديروا هذا، راه غيبان لكم مزيان. كاين عاوتاني اللي كيبغي teinté، كاينه هادي عاوتاني La Roche-Posay جايبه هادي زوينة بزاف. عشان انا مني خديت هذا عطاوني échantillon، جربتو، عطاوني ربعه les échantillons، بصح جربتهم، زوين بزاف، زوين زوين بزاف. بالنسبة اما هذا اما La Roche-Posay راها صراحة احسن حاجة هاد العام هما هاد الجوج هادو في ال pharmacien. غادي باش ما نطولوش الفيديو. بالنسبة هادو هما المهمين بالنسبة دابا للشمس وداك الشيء. بالنسبة les fonds de teint عندكم كيكون من احسن ال fonds de teint ات اللي تقدروا ديروهم هاد النوع، هاد ال fond de teint هذا ديال Kiko هذا خصوصا، هذا راه معروف، ديروه ك anti-cernes، ديروه تحت من العين وفي البلايص اللي هما مظلمه. خذوا شوية clair وديروه في البلايص اللي هي مظلمة بحال الجبهه، بحال ما بين الفم وداكشي. زوين، كيعطي واحد الاضاءة زوينه. اللي ما بغاش يديرو في وجهه كامل يقدر يديرو غير في هاد البلايص ويدير écran واحد اخر. انا ديما تندير جوج écran ات اولا كندير هذا وهذا تندير به anti-cernes. كاين عاوتاني هنا ال fond de teint ديال لوريال، اخر fond de teint داروه مشيت شريته، زوين بزاف. غادي دابا حقاش كان شاده التليفون بيدي الاخرى، ولكن راه الى جربتو لكم راه غيبان زوين بزاف، زوين بزاف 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 بزاف. عرفتي ملي تديرو في البشرة ديالك تتحس براسك، هو خفيف، تحس بحال la mousse، يعني ماشي la mousse، تتحسيش بشي حاجة ثقيلة، ماشي مزيته، غير كتحطيه في البشرة ديالك غير بيدك كاع كتحسي براسك بان déjà بحال دايرة شي فلتر في وجهك. زوين بزاف، زعما هو تقريبا داير شي تا هو شي 4000 ريال، هذا هنايا شي je pense 19 اورو، ولكن راه فيه بزاف د الالوان، بزاف dégradés. انا خديت هاد dégradé هذا اللي هو شوية واخا يبان لكم clair، ولكن راه زوين بزاف، من احسن ال fond de teint ات اللي عنده شي عراضه ولا شي حاجة. لوريال كيبان دغيا تتباني شي حاجه، البشرة ديالك تتبان موحده. غادي بعجاله، هذا ال fond de teint ديال Yves Rocher، هذا سالا zéro défaut. اللي بغى شي fond de teint كيبغي Yves Rocher، هذا هو احسن fond de teint zéro défaut ديال Yves Rocher. اللي عز عليا Yves Rocher كاين هذا، كاين هذا من المنتوجات اللي انا تنجربها، وكاين عندهم هاد la gamme، هادي اخر gamme ديال اللي كيبوستي البشرة مزيان. هذا ديال nuit réparateur nuit، وهذا ديال النهار، وهادو تا هما فيهم l'effet ديال élasticité ومضاد زعما التجاعيد والشيخوخه. وهذا يعني ابتداء من 30 عام خاصكم تبداو تستعملوا هاد المنتوجات اللي هي anti-âge. ما تسناوش تيبانوا التجاعيد، لان خاصكم تريتيوهم قبل، الا بانوا راه ما تيبقاوش يمشيو دغيا. هذا زوين، هاد la gamme هادي اللي لقاها، اللي عز عليه Yves Rocher ياخدها، زوينة بزاف هاد la gamme الاخرى اللي داروها anti-âge، ولكن راه زوينة كتهيدراتي مزيان. هذا في الليل كتحس بوجهك زوين بزاف، وهذا بالنهار حتى هو شي حاجة زوينه. هادي هذيك اللي تتحسن الوجه، انا ما صلحت ليا والو. هادي اللي كنحيد بها ال moustache، هادي زوينه، راه كنت درت فيها فيديو، من احسن الحوايج اللي شريتها، من احسن الالات كتقاد ليا الحجبان باش ما تنحسنهمش. هذا لوريال ديال حتى هو autour des yeux، يعني في العين، لا عندكم تجاعيد في العينين، يعني في دائرة العينين. انا جربته ما حسيتش به، هو فحال وفحال هذا، ما حسيتش به زعما شي نتيجه، غير كتهيدراتي وصافي، ما كايناش نتيجة professionnelle. اللي هما professionnels هو Eucerin و La Roche-Posay. بالنسبة اللي عنده مشاكل في البشرة vraiment باغي شي حاجة اللي غيخسر فيها فلوسه وغياخد نتيجة صراحه. بالنسبة للماسكارا، من احسن الماسكارات اللي هما اللي لقى هاد الماسكارا هادي زوينه. ودابا نفس la marque هادي دارت هاد الماسكارا هادي، وانا شفت انا هادي احسن من هادي. هادي هي اخر ماسكارا شفتها عند هاد la marque هادي Essence، لاخاطش انا عندي بزاف les marques راني كنسى بعض المرات. هاد Essence هادي خرجت هاد الماسكارا هادي، خصكم تجربوها زوينه، خصك تشوفوا الشيته ديالها، شوفوا الشيته ديالها كي دايرة. والماسكارا بلا ما ديري الشفران صراحة، ورخيصه، ما عرفتش كدير 3 اورو، زوينه. اللي لقى هاد الماسكارا هادي راه زوينه، هي تنتروبلاسي، هي كاع احسن من هادي. بالنسبة للجسم ديالي، هذا تا هو كان من احسن الحوايج، معنا عندي البشرة جافة اللي كتهيدراتي ليا البشرة الجسم ديالي كامل بدون حتى مشاكل، ما زوين بزاف. ولكن الكريم ديال الوجه ما جانيش، كنت عطيتو غير لختي ما عنديش. جربته هاد la marque هادي في الوجه، ما قادتش ليا البشرة ديالي، دارت ليا حبيبات وداكشي. المهم في الجسم ديالي تنديرها هاد CeraVe. اختي قالت لك وافقتها، يعني على حسب، انا عندي بشره حساسة وجافه. بالنسبة للوضوء كاينه عاوتاني هاد Eucerin Intime Protect، هادي زوين بزاف، كت hydrater المنطقة الحساسة وكتنظفها مزيان. ما ديروش الصابون في هاد المنطقة هادي، ديروا غير ديروا هاد الصابون اما intime واما غسلوا عادي، لان هو المنطقة الحساسة تكون عندها يعني ما كاينلاش تبقاو تخربقوا فيها وصافي. ديروا produit ات واما غسلوا بطريقة عادية لتفادي المشاكل وصافي. هذا ماشي غالي، خديته ب6 اورو وكبير وزوين. عندنا عاوتاني هنايا، صافي راه كملنا. من احسن الشامبوانات اللي جربت هو هاد الشامبوان ديال شامبوان و après-shampoing، هاد la gamme هادي ديال L'Oréal Elseve Dream Long. هادي زوينه، من احسن الشامبوانات اللي جربت، واخا انا جربت بزاف. عاوتاني غنجيكم بعجاله الفيتامينات اللي لا، عاوتاني ندير لكم هذا عاوتاني من احسن، فيه vitamine C، من احسن démaquillant عند Garnier، زوين بزاف. كت démaquiller تحسي براسك حتى la peau ديالك راها hydratée، ماشي ناشفه. هاد Garnier vitamine C، هما دايرين بزاف les gammes، غير هذا ما تتغسليش به عينيك. كاين الاخر اللي هو باش اللي باغي يعني ديال العينين، هذا ما تتغسليش به عينيك. انا شريت جوج، الاخر تنغسل به عينيا راه ساله، لحقاش الاخر تتغسلي به عينيك ووجهك كامل، هذا تتغسلي به غير وجهك. يعني في الليل بعض المرات كنغسل به وجهي. وكنصحكم اللي لقى هاد تاع démaquillant ياخذهم، راهم تيتغسلوا، ويحط يرجعهم في الشبكة ديالهم، يجمعهم يرجعهم في الشبكة ديالهم باش ما يتوضروش ليه مع الغسيل، ويحطهم في la machine كيدوروا بالشبكه ديالهم، كتنشفوهم وكتعاودوا عاوتاني تستعملوهم بهاد الطريقة هذه. راهما écologiques واحسن للبشره. انا صراحة كيغسلوا مزيان البشرة احسن من داك القطن. هذه غير بين قوسين. بالنسبة دغيا غنقول لكم، بالنسبة للعيالات اللي تيديروا شوية الرياضة و تيديروا sport، ما تنساوش تاخذوا المغنيسيوم، ما تنساوش تاخذوا la vitamine C و la vitamine D، oméga 3، هادشي هذا الزنك. يعني حاولوا تعتنوا بالصحة ديالكم، خصوصا العيالات اللي ما فوق 30، راه غتلقاو راسكم الحاجة اللي درتوها دابا غتلقاو النتيجة ديالها من بعد ان شاء الله. عاوتاني انا هذا كنصح به حتى هو anti-âge، ال sélénium مهم بزاف. انا حسيت ملي بديت كناخذ السولينيوم حسيت بالبشره ديالي وكلشي، حسيت براسي مزيانه صراحه. هاد السولينيوم اللي قدر، انا كنعطيكم هذاك الشيء. والكولاجين، كولاجين انا عندي هاد la gamme دابا، ولكن من بعد نقدر ناخذ حاجة اخرى. انا المهم كنبدل. الكولاجين حتى هو من ما فوق الثلاثينات، كولاجين اللي قدر يشري الكولاجين راه مزيان بزاف، مزيان بزاف للبشره وباش تبقى البشرة زوينة مده طويله. هادشي اللي كاين. و شفت هذا يمكن ما هضرتش لكم عليه، انا بعد عجبني هذا اللون عند L'Oréal، ما تكديرش 8 اورو 9 اورو، ولكن راه اللون زوين بزاف. اللي باغي بغيت، المهم حطيته هنا غير باش نقول لكم هذا اللون هذا خارج هذا العام nude بحال هكا. ايوا هادشي اللي كاين، نتمنى يكون هذا الفيديو فادكم. اللي عنده شي اسئلة مرحبا به في التعليق، يدير like الى عجبو الفيديو ولا عجبكم هذا النوع من الفيديوهات. شكرا لكم والى فيديو اخر ان شاء الله، مع السلامه.